يكون قدوة مو بس للمحاورين، بل قدوة للشيعة. الشيعة بالعالم كله تتابعه ترى، وهذه طامة أن يكون رجل قدوة. وفي ناس وعت عيونها وعقولها على أحمد الإمامي. أحمد الإمامي مو توه، أحمد الإمامي قديم في الحوار، فاللي وعى عليه يتخذ قدوة مع قصوره أو تقصيره في العلوم الدينية، راح يقول هذا الرجل يمثل أهل البيت. شنو الكلمة اللي يقولها؟ كأنما صادرة عن الإمام عليه السلام، ولو أن هذا الفكر غير صحيح، بس هذا اللي راح يرسم في ذهن الإنسان اللي وعى على هذا الرجل. فبالتالي أي كلمة تصدر منه هي مسؤولية عظمى ومسؤولية كبيرة. أي تصرف يصدر منه هي مسؤولية أمام الله وأمام رسوله. فبالتالي الآن متابعينه والناس اللي يقتدون فيه والناس اللي يحبونه، شنو راح يصير فيهم لما يشوفون شخص قام في بين المحاورين الشيعة يتصرف مثل هذا التصرف ضد شخص شيعي ومحاور شيعي يريد أن ينصر أهل البيت عليهم السلام في محاورة رجل ناصبي مو من أهل السنة والجماعة. هذا ناصبي يا أخوان، وانتم فاهمين شنو كلامي. كان مع الرايات، يتصرف معاه هذا التصرف. انا اقول بس الله يستر على الشيعة الشباب الصغار اللي قلوبهم مع آل محمد على الفطرة، زين، ويتابعون هذا الرجل احمد الامامي. الرؤية اللي شافها فيه هذا السني اللي طلعها الشيخ علاء في البث، هذه الرؤية تدل على انحراف عقائديا، ويدل على نفاق بشكل واضح وجلي، بشكل واضح وجلي. والرؤية هذه صحيحة، الرجل رآها. لأن احنا نعرف، احنا اللي نعبر الرؤى نعرف تفاصيل الرؤى الصحيحة والرؤى الكاذبة. هناك ناس تصعد تكذب، الكذاب نصيده لأن في علامات بالرؤى. فهذه تفاصيل الرؤى تبين علاماتها أن هذا الرجل منافق، هذا رجل فاسد العقيدة، ولكن يضمر هذا الشيء في قلبه لمآرب هو يسعى إليها. ولكن ما نقول إلا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. والأعجب من ذلك سيد أنه أيد